أنا بجد ما كنتش متخيلة إن طعمه هيطلع بالجمال والحلاوة دي كلها، دي بقى أحلى طريقة تجربوا بيها الأندومي بطعم مختلف تمامًا، بطريقة مميزة جدًا وسهلة وبسيطة، هتنبهروا بجمالها وأنا عارفة إن الوصفة دي هتعتمدوها دايمًا وهتعملوا الأندومي بالطريقة دي، وتعالوا يلا نشوف عملناه مع بعض إزاي. أول حاجة أنا استخدمت كيس من الأندومي، وطبعًا انتِ ممكن تستخدمي أي نوع، وهتجيبي كيس من الشيتوس الحار اللي بيكون مولع نار، وكمان ممكن تستبدلي الشيتوس بالدوريتوس اللي بيكون حراق جدًا. وعلشان نحضره بالطريقة الجميلة بتاعتنا هنجيب طاسة على النار وهننزل فيها بكوباية من المية وهننزل بالشيتوس. لو كنت بتحبي في الاندومي كده يبقى فيه شوربة كتير هتضيفي كوبايتين مليانين من المية. وطبعا زي ما انتوا شايفين انا نزلت بالشيتوس، وزي ما احنا عارفين ان هو بيكون ناشف فاحنا هنسيبه في المية السخنة دي لغاية لما يفك معانا، وبالمعلقة كده هتبدأي تهرسيه بالشكل ده كده، ومع فوران المية هيدوب معاكِ تمامًا، يعني هو عامل زي العيش، يعني دقيقة واحدة أو دقيقتين هتلاقيه داب معاكِ في قلب المَيّة، زي ما أنتم شايفين كده. أنا باحاول أقطّعه كده بالمعلقة وباهرسه علشان يختفي معايا تمامًا، ويبقى عامل زي صوص حراق. أهم حاجة تهرسيه كويس لغاية لمّا يختفي معاكِ تمامًا بالشكل ده كده. زي ما أنتم شايفين أنا بضهر المعلقة كده باحاول أهرسه لغاية لمّا يختفي معايا تمامًا. وطبعًا ده شكله كده بعد ما بقى جاهز معايا، هاجيب بقى كيس الأندومي وزي ما قُلت لكم أنتم ممكن تستخدموا أي نوع أنتم تحبوه أو تفضّلوه. فأنا في الوصفة دي مستخدمة الأندومي الحار اللي مولّع نار، وطبعًا دي حاجة ترجع لكم أنتم، زي ما قُلت لكم استخدموا أي نوع أنتم تحبوه أو تفضّلوه. ممكن تستخدموا الأندومي اللي بالفراخ أو بالخضار أو بالجمبري أو أي نوع، طبعًا كلّه بيدّيكِ نفس الطعم. وهننزل بالتوابل بتاعة الأندومي وهنقلّبها كويس. وطبعًا زي ما أنتم شايفين كده وأنا باقلّبه أنا حسّيت إن المَيّة بتاعته قليّلة جدًا، فقُمت نازلة كمان بكوباية من المَيّة علشان تبقى مناسبة، والأندومي بيبقى فيه صوص كده بسيط علشان تستمتعي بالطعم. وطبعًا زي ما أنتم شايفين أنا غطّيت على الطاسة وسِبتها على نار هادية خالص لغاية لمّا الأندومي بدأ يفُك معايا. طبعًا أنتِ ممكن تكسّري الأندومي أو ممكن تسيبيه سليم زي ما أنا سِبته كده، وطبعًا دي حاجة ترجع لِك أنتِ. وبعد مرور دقيقتين كشفت الغطا وحاولت بقى أفكّكه عن بعضه كده علشان يستوي معايا تمامًا. وطبعًا قلّبته كويس وسِبته حوالي دقيقتين لغاية لمّا استوى معايا تمامًا، وبقى بالجمال والحلاوة دي كلّها. وزي ما أنتم عارفين إن الأندومي ما بياخدش أي وقت خالص على النار، وهو في ثواني بيكون جاهز معاكم. زي ما أنتم عارفين هي أكلة سريعة جدًا وما بتاخدش أي وقت خالص في التسوية. وبكده الأندومي بتاعنا الجميل بقى جاهز معانا، ما أقولكوش بقى على طعمه وعلى ريحته اللي تجنن. وطبعًا أنا بافضّل وزي ما أنتم شايفين كده باحب يكون في صوص كده بسيط علشان أستمتع بكل الطعم. طبعًا لو الصوص أكتر من كده مش هتستمتعي بالطعم ده، فأهم حاجة الصوص يبقى مناسب مع الأندومي علشان تستمتعي بكل الطعم والجمال والحلاوة اللي بتكون داخل الأندومي. وطبعًا انتوا لو بتفضّلوا الصوص يبقى أكتر من كده هتزوّدوا مَيّة. وده شكل الأندومي بعد ما قدّمناه معاكم، بسم الله ما شاء الله عليه طعمه يجنن. أنا عايزاكم تجرّبوه بنفس الطريقة دي علشان بجد هتنبهروا بجماله. ودي كانت وصفتنا النهارده السهلة البسيطة، يا رب تكون عجبتكم. ما تنسوش بقى تشتركوا في القناة وتدوسوا لايك علشان يوصل لكم كل جديد من وصفاتنا الحلوة المميزة السهلة البسيطة. وشكرًا ليكم جدًا على المتابعة، وبألف هنا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.